رابح، خالتك عيطت قالت لك وليدها c'est pas ça راه مريض، باش تروح تشوفو. راك تسمع فيا ولا لا؟ لا. هاك راني نهضر معاك رابح. راني نسمع فيك. بزاف كثرت مع ال journal تاعك هدايا، صباح عشية بالجمعة في كل وقت. استغفر الله. ما تقصر ما تحكي، ركبت لي الغمة. روحي تلهي بكاش حاجة، روحي تفرجي التلفزيون، رقي حوايج ولادك مانيش عارف انا. حبيتك انت تتلهى بيا، انا مانيش حاسه بروحي كامل عندي راجل في هاد الدار. والله جبتي لي ضحكه، parce que عميا ما تشوفيش كيفاش هذا راجل كي السبع قدامك تنعمي عليه. Ah bon ايه مالا انا نخرج. وين رايح؟ نروح عند الجاره نحي ضيقة الخاطر. ما تبديناش، ما تبديناش parce que تعرفيني انا خلط تاع الجيران ما نحبوش. وزيد شحال من مرة قلتها لك. مليحة هادي، ما نروح عند حد ما يجيني حد، نقعد هنا نقابلك انت تخرب في الجنان وانا نتفرج فيك. حابة تقصري؟ ها يا سيدي انا على ال journal هذايا اللي عاود تقرا. هاي هاو ال journal، هاني مقابلك، هيا نقصرو. قصري هاني نسمع فيك. واش كاين؟ الو. جمال. صح لاباس؟ راك تعرف شوية la routine. لا لا راني في الدار والله ما خرجت، راني مع ال journal، هاك تعرف كل جماعة هكذا. وين تروح يا حبيبي؟ وين تروح؟ انت ثاني راك مع ال journal. ايه affaire journal. لا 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 نجي عندك. Oui oui. لا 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 كيف؟ شوف انت ما تحركش، انا نجي لعندك. صح ياك على 10. صح هيا يبقى على خير. كيفي كيفي كي العباد، الناس كاع في ديارها مع ال journal، ولا اللي مع التلفزيون، ولا اللي قاعدين مع فاميليا يحكي، ما فيها والو. هكذاك قالوا يقصر. قلت لي نقصروا، يقصري. انا كي تزوجت بك عرفتك راجل اخر، تقصر تحكي bon vivant، تبدلت بزاف. يا زهية هذا كان وقت، ودروك رانا في وقت اخر، وزيد الواحد راه يكبر ما راهش صغار. وعلاش انا مانيش نكبر؟ هكذاك وما تبدلتش، كي اليوم كي بكري. ماشي كيف كيف، انا راجل وانتم نساء قلبكم ميت. صعب، حنا نساء قلبنا ميت. اما اذا كان حنا نساء قلبنا ميت، انتم الرجال ما عندكمش قلب خلاص. نويتي ما تزعفيش، كنت مقصر معاك بارك والله غير كنت مقصر معاك. واش تقولي نديرو فيها كاسيطه ها ونضربوا فيها شطحة انا وياك هكذاك، نتفكروا ايامنا الزينة ونتفكروا صغرنا. ها ما عينيش يا زاهيه يا زاهيه، ما لازمش تغضبي عليا، ما تغضبيش عليا، الله غالب ماشي غردي. راكي تعرفين المعيشة صعابت، المشاكل قوى، وزيد الانسان من طبيعته ضعيف، يشد يحاول ما يركعش، وهكذاك يوصل النهار وين يتعب يفشل ويطيح. اللي يسمعك تهدر هذا هكذا يقول راك رافد العالم على كتافك. المعيشة صعبت على الناس الكل ماشي غير عليك انت. وزيد. وزيد واش دخلها من الدنيا في حكايتنا حنا؟ يدروك الواحد لما بالو ما يكونش مرتاح وعقلو مشغول ب100 حاجة وحاجه. يرحم بابك فهميني كيفاش حبيتيه انت دروك تجي على القصره ولا على الهضرة ولا على التحواس ولا على الخرجه؟ ها كل حاجة وقتها، وقت للتخمام، وقت للقصره، ووقت للخدمة وهي رايحة. هذه هي الدنيا، ضحك، دموع، شمس، مطر، كل انسان كالطبيعه كيف كيف. با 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 بوليتي الشعر يا سي ما كاش على بالي. هيا شوفي على هذه الكلبة الزينة، هيا نوضي نوضي نضربوها في الشطحه انا وياك. خليني. هيا والله نديرو فيها كاسيطه تضربيها تحزيمه. هيا نوضي. خليني مانيش قادرة. هيا والله غير حلفت. خليني. هيا خليني. شبيه؟ راكي تبكي؟ C'est pas vrai. واش بيك يا مرا؟ كش ما كاين، كش ما وقع، كش ما سمعتي؟ ما كش في هاد الحالة على جال ال journal اللي كنت نقرا فيه، ولا على جال اللي ما خليتكش تروحي تقصري عند الجارة؟ لا انا ما عنديش زهر. ايوا علاش؟ ايش ما عندكش الزهر؟ علاش كاش مرة خاصك؟ نعم. ايه راهي هنا، راهي هنا. السن ما تقطعيش داك نجوزها. الو. فاطمة شراكي؟ Ça va؟ شوية. لا لا والو، غريبي برك. واش حبيتيني ندير؟ راني قاعدة في الدار. ها عندي وين نروح؟ انتيا كيفاه؟ ها راكم خارجين درك؟ صحتكم. او هنا كالعادة مع الجيران. داك نسي نجي هاد السمانه ان شاء الله. هو يدبر راسو، يحب يجي يحب ما يجيش. ان شاء الله. سلمي لي عليهم. على خير. نسا يتحوس. فوالا نسا كامل عندهم زهر. رجالتهم في الدار يقصروا، يحكوا، يخرجوهم، يدوهم، يحوسوا. انت قاعدني مع الجرنان تلف لك عقلك ورايك مع الدخان. ها كنت لتا بدارك ولادك ماشي خير. ولاش انا داري وولادي هملتهم، ضيعتكم بالشر. مرض واحد منكم وما ديتوش على الطبيب، ما شريتلوش الدواء. انا بالنسبة ليا راني قايم بواجبي normal. واجب الاب ماهوش غير في القفه. ولادك مازالوا صغار ومشتاقين شوية حنانه من عندك. ها سادي غير في العياط، ما تجريش، ريح هنا، نقص التلفزيون، اقعد، ارواح، روح شري لي، جيب لي، بزاف كثرت. الله غالب يا زاهية، الله غالب بالشي غردي، وليت ما نحملش في الخدمة تاني كيف كيف كاع يقولوها لي. يا رابح ما تقلقش، وسع خاطرك، كاش نهار راك تطفرها في روحك. في ديك الدقيقة نتهدد، بصح من بعد حاجة تاع والو نزيد نترون. صبر ما كاش يا زاهية، صبر. وزيد حتى الناس الله يهديهم، اللي يبكي ويشتكي صعبة. واش ما صعبة؟ الحمد لله بعقد لهنا. ايه قولي لي كيفاش انتيا حبيتي دروك الواحد يرتب عقله ويبقى في حال. هيا فهمين. انا كاع هاد الهضرة اللي تقول فيها ما تهمنيش، هم الدنيا ومشاكل الناس ما تدخلهمنيش معاك للدار. يا زاهية يا زاهية، المشكل راه لا داخل الدماغ يا زاهية. ولا كيفاش دروك حبيتيني انا كي ندخل للدار نقطع راسي ولا كيف؟ نحطو في السقيفه ونجي داخل، وفي الخرجه نعاود نرجعو. هذا راس بنادم بشي parapluie. ايا خليني برك من هاد الهضرة، راسي راه يوجع. سمعي ما تبديش تعيطي يا وتعلي صوتك عليا. حتى انا من اليوم ما على باليش كامل بيك. استغفر الله. انا اليوم والله العظيم غير راكي خلعني. اول مرة نسمع منك كلام كي هذا. وش بيك؟ وش كاين؟ انخطفتي ودرتي عقلك؟ وش بيك في هذه الحالة هذه؟ وش بيك؟ خليني ما تهضرش معايا، ما رانيش مليحة. وش درت لك انا؟ جرحتك بكاش كلمة؟ قلت لك هضره ماشي مليحة؟ ياك انا كنت قاعد لاباس عليا نقرا في ال journal، دخلتي انت بديتي تلبشي فيا، ولا راني نكذب؟ خلاص صبرت بزاف، كثر من هكذا ما نقدرش نزيد نحمل، بزاف عليا. حاسبني هنايا دايرني روبو في هاد الدار، ها ساجي غير للطياب للتحداد للغسيل، هذا ما كان، ما راد لي البال، ما داير لي قيمة لا انا ولا ولادك. ها قاعد غير طول النهار انت تنسف وتستغفر، ولا راك معاشر الشياطين في هاد الدار. استغفر الله، استغفر الله يا ربي. انا vraiment راكي خلعتني يعني. ماشي من عوايدك هكذا. الحلة بتعمر trop c'est trop. بالك moralement ما كيش مليحة، مخصوصة شوية راحة. روحي عند يماك، جوزي حتى سمانه ولا زوج، دي معاك ولادك. كي تعرفي هاد الحالة توقع لكل انسان مرة على مرة، بغا كبير ولا صغير. إيه انت عارفه الناس ماهيش هانيه، c'est normal. هيا خلاص، هيا خلاص، ما صار والو، مسعد دعويناتك. ها هيا شوفي، هيا هيا خلاص. هاكي تعرفي انا والله العظيم مع مشاكل الخدمة، مع مشاكل الترولي، مع مشاكل المعيشة، مع 100 200 مشكل. انا تحسبي غردي، انا ماذا بيا نقعد مع وليداتي ومع المراة تاعي، نقصروا نديروا فيها تايات البندق الكوكاو الكاسيطه، نضحكوا. mais الله غالب يا زاهيه، الله غالب، الله غالب، الله غالب. استغفر الله. خلاص اسمح لي، ما ديرش على كلامي، ما على باليش واش وقع لي. ها وشتي، ها وشتي، قلت لك هذه قنطة حكمتك، عمرتي، حبيتي تخفي شوية على روحك. ها وهذه كيما قلت لك توقع لكل انسان. هاي زلت عليك تما هذيك السبه تاع ال journal. ها انت كنت اليوم معوله عليها تدفقي الحلاب. صح ها سبب. حتى انت كي تشوفني هكذا تزيد تغمني بسكات نتاعك. انا نعرف واحد تعبان ولا مريض ولا عيان مليح له سكات. علاش؟ انا قلت نحكم journal نقرا وخليك ترتاحي. انا سكت ما نحملوش، ينزل عليا الحزن، يرهبني ولحمي يتشوك. ساعات في نص الليل كي طرى عليا نعاس نوض نجري ونهدر وحدي. سكات نخاف وما نحملوش. ايه هذه الدنيا واش ديري؟ ربح. هيا لو كان تسمعني في الكاسيطه اللي كنت حابة تسمعها لي من قبيل. سمعك في الكاسيطه بصح بشرط تضربي فيها شطحة معايا. هيا نوضي، تعرفي اش ديروا؟ انا نوجد الكاسيطه، نوجد ال poste، وانتي روحي جيبي تحزيب. هيا زعما تبطايش. ها خلاص؟ راني جاية. وحده.